السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء في هذا الدرس الجديد. في هذا الدرس سوف نقوم بمراجعة بعض العلاقات التي سبق أن تطرقنا إليها في الدروس السابقة. سوف نقوم بمراجعة لا فونكسيون سي للتابلو كروزي ديناميك وكذلك بعض تقنيات الفلتر. ابقوا معنا إلى نهاية هذا الدرس. نبدأ أولا بهذا الجدول وسنحاول مراجعة بعض تقنيات الفلتر التي سبق أن قمنا بها في الدروس السابقة. كما كتلاحظوا معنا هذا الجدول كي ريبريزونتي واحد لا ليست دو فونت دين سوسيتي انفورماتيك. غادي نحاولوا الآن نكسترايو فقط لي زانفورماسيون liées au client qui habite à Gaza, à Fès et à Rabat, un par un. Sélectionnons أولا la première colonne. نمشيو ل données et sur données activer le filtre. نمشي بعد ذلك لوطيت نتاع لي فيل ونكليكي هنا يمكن لي نشوازي لا فيل افيشي ندير كلشي يعني ما غيافيشي حتى فيل. ناخد باغ اكزومبل في ليكزومبل عندنا مثلا كازا اوكي نافيشيو من بعد غابة ندير كلشي كازا ونافيشي مثلا فاس انسي دو سويت. بغيت نافيشي مثلا فاز et Rabat, ok. Automatiquement, avec les informations qui attendent alliés les codes clients. يعني هاد les clients il avait juste à Casa, à Rabat et à Fès. libérer الآن la colonne تاع les villes. نديرو effacer les filtres. وندوزو الآن نشوفو les clients qui achètent les imprimantes et les ordinateurs. نكليكي على هنا désélectionner tout وندير imprimante et ordinateur, ok. إذا l'affichage تقتصر فقط على les deux produits imprimante et ordinateur. هما هادو les clients qui ont acheté les ordinateurs et les imprimantes. effacer le filtre ونقلب الآن على les clients qui réalisent un chiffre d'affaires qui dépasse 2000. إذا هنا غنمشيو هنا سي يعني chiffre d'affaires وهنا نكليكي ونديرو هنا فلتر نيميريك ونديرو سوبيريور ا ونكتب لا فالور اللي بغيت نمونسيونيها. اذا عندي 2000 اوكي. اذا كما كتلاحظوا اقتصر فقط في لافيشاج على لي فالور كي ديباس 2000. اما الان ننتقلوا لو دوزيام طابلو. اذا عندي هنا هاد لي زانفورماسيون نحيهم اولا ونعاودهم من جديد. عندي هنا الكونتيتي والبري انيتير باش نحسبوها غنديرو ايكال وندوبو الكونتيتي فوا البري انيتير اونطري. ابري نغليسي هاد لا فالور كاملين هو عطاني لي ريزولطا. هنا في هاد الكوتي هاد لا كولون رومارك اوتوماتيكمون الا كانت عندي لا فالور نتاع البري توتال il dépasse 15000 خاصني افيشي نورمال. sinon إلا كانت inférieure à cette valeur خاصو يافيشي لي privilégié. للحصول على النتيجة خاصنا نستعملو لا فونكسيون سي. نديرو égal سي ونبوينتي على لا ريفيرونس F17 وهنا فين كاين هاد لا فالور ونديرو سي ديباس هاد لا سين يمكن لي نحصل عليها انطلاقا من شيفت والبوطون جيست كوتي droite. لأن في ديباس 15000 point virgule la valeur à afficher هي normal ونشد الكيمي point virgule نفتح الكيمي عاوتاني من جديد نكتب l'autre valeur si elle ne dépasse pas 15000 on doit afficher privilégié. نسد الكيمي عفوا نسد القوس وندير entrée. نحاولوا الآن نافيشيو لي ريزولطا في جميع لي سيلول. هنا لا داعي للقيام بنفس العملية شاك فوا بغينا نافيشيو هنا. نكليكي فقط على هاد لا سيلول نكليكي هنا نكليكي فقط دو فوا عطاني جميع لي فالور. لاحظوا هنا لا فالور الي انفيريور ا 15000 اوتوماتيكمون عطانا بريفيليجي اي سي ديباس اوتوماتيكمون غيعطيني نورمال. ننتقلوا الان لا كرياسيون دي طابلو كروزي ديناميك انطلاقا من هاد الجدول. إذا نسلكسيوني لو كونتوني نمشيو insertion et sur insertion نكليكي على طابلو كروزي ديناميك
هنا انطلاقا من هذا البوطون كتلاحظوا بان لا بلاج ديجا مسيليكسيوني، وكلما كان مسيليكسيوني نكليكي انوفو سيغ لو بوطون ونديفيني لا بلاج نتاع لا سيليكسيون. بالنسبه لهاد لا زون هنا عندي نوفيل فeuille دو كالكول وعندي فeuille دو كالكول اكزيستونت. الا خليت هاد نوفيل فeuille دو كالكول يعني غيعطيني اون اوتر فeuille، وهنا على دات فeuille دو كالكول اكزيستونت كنكليكي هاد لو بوطون وكنديفيني لا بلاج نتاع لا كرياسيون، نكليكي انوفو على هاد البوطون. في الحاله ديالنا غنختارو لا كرياسيون ديال اون اوتر فeuille، كليكي نوفيل فeuille دو كالكول وندير اوكي. اذا فهاد لا بلاج نتاع لا ليست دي شون نكليكي على كود كليون ونكوشي ريزون سوسيال، ناخد هنا كود كليون يكون عندي هنا فيلتر دي رابور، والريزون سوسيال يبقى لي هنا في تيكيت دي لين نافيشي كونتيتي بري unitaire بري توتال et remarque, et après déplacer la valeur vers la plage d'étiquette des lignes. لاحظتوا ها هو لو تابلو كروزي، ها هو مافيشي هنا يمكننا نغيرو لي فالور انطلاقا من هنا من هاد لي كاز. نكليكي على هاد لا ليست دي غونوت وتافيشيو ليا هنا لي كود كليون 40 باغ اكزومبل، ناخد 60 باغ اكزومبل، اولا نافيشي جميع لي فالور تو. وهنا يمكن لي نكليكي على ليتيكيت دو لين ونافيشي لي فالور نتاع لي كليون اولا لي ريزون سوسيو. اذا هنا كليكيت هنا على تيل اي ان تيل باغ اكزومبل اوكي. ناخد مثلا هنا بي سي بوحدها اوكي. انطلاقا من هنا يمكننا نعدلو. اذا هنا نعاود نافيشي جميع لي فالور اوكي. إذا إلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الدرس. نتمنى أنكم تكونوا استفدتم معنا. دمتم في أمان الله، وإلى اللقاء في الدرس القادم إن شاء الله.